عسلامة الناس الكل. حبيت نوضح حاجة بسيطة. les vidéos اللي يدوروا في السوشيال ميديا، في نور عمار قالت، في نور راهم اللي في تيك توك هما اللي يجبدوا فيهم، راهم قدم هذوكم، نحكي فيهم على ال compte piraté اللي يعني قبل عندها شهر الحكاية. والفيديو الاعتذار راهم من le 10 نوفمبر، والزاد اللي كان فيه كلامي حاد من le 10 نوفمبر. هذوكم الكل هو هبطت منا فيديو وفسختو من pas ديم وقت بعد هبط فيديو الاعتذار، نعتذر من الاستاذ و pourtant طردت كها. واللي صاير في السوشيال ميديا راني ما عندي بيه حتى علاقة. ونحب نشكر العباد اللي تساند فيا، العباد اللي معايا، اللي يحبوني نرجع نقرا واللي يشجعوا فيا باش حلمتي ما نقفش على حلمتي، خاطر بالحق تعديت فترة خايبة على الاخر. وزيد كلي يعني ما حبيتش حاجة توصل هكا. même pas انا شهرت بها والناس يقولوا نور عمار تحب على ال buzz، و même pas هبطت انا، même pas حكيت انا، تجنبت les médias الكل. المفيد اني نرجع نقرا خاطر الحكاية ما تستحقش اني نضطر. كنت انا قابلة اني نتعاقب، مانيش رافضة، اما الطرد ليه؟ معناها كهو.